شحال مساكين وقفوا معايا، كثر خيرهم ويخلف عليهم فانيك لا ثم. مساكين. فهمتوني ولا؟ اخوان ساعدوا ساعدوا، راه الماء ما عندهاش. والله منكم يا جماعة الخير، يا جماعة حتى الماء ما عندهاش باه يشرب يا الاخوان. والله يا جماعة الخير، الماء نشربوا من الماء تاع النو. النو يا الاخوان هي الشتا، شتا المطر يشرب من الماء تاع الشتا. ايه اللي تيح مسطح ما عندكش باش تشري citerne، يا des panneaux في كل غالب. اللي تيح مسطح تشربه. اللي يطيح يسقسوني قال لك واش الماء مقطوع toujours ولا خاطر ما عندناش الماء. حنا كاع حنا الماء ما عندناش، حنا نقلوا بالسيتيرنات. citerne يجيبوها لنا ب 100,000. 100 على قدا يجيوها لكم في اي وقت؟ خاطر يجيبها لك 100,000. انا تشد لك شهر citerne، نلاخروا بها شهر. قدا من لتر فيها؟ فيها 30 لتر. 30 لتر غير نجغموا فيه بالكاس. إيه لا اله الا الله. فهمتوني ولا؟ انا ما نعرفش نقرا français، رحت واحد الرزاق واحد يكتب لي. إيه ما يعرفش يقرا الفرنسي. شفت الاخوان، اخوان هذا خونا جزائري وحنا البوليزاريو خاوه خاوه، ساعدوه normal normal. ان شاء الله. والله لا يعطيكم الخير، بارك الله. ان شاء الله بونيف، ان شاء الله مصطفى بونيف يدخل عندك اليوم هو ومدارة وبنت الجزائر وطاكيشي ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله ان شاء الله. هذو نقول لهم بارك الله فيكم والله يجعل لكم في ميزان الحسنات، وراكم غاديين تعاونوا ذو البنية هذا شهر رمضان راه داخل علينا، داخل علينا شهر رمضان. شريت كاش سلعه لرمضان ولا لا؟ لا والو. والله قلت لك باش ناكل الليلة العشاء ما كاش، في فيت شهر رمضان ما لحقش. لا اله الا الله. باش ناكلوا الليلة العشاء، الليلة تعشاو كسره والماء. لا حول ولا قوة. والله غير ياكلوا كسره والماء. déjà راكم وريتكم فريجيدان، وريتكم كاع الشيء اللي كاين في الدار. خبزه تاع كسره. الى تقتنعت لهم الدار راه كاينين، دخلوا عندي هو الناس جداد باه يدخلوا يساعدوك بيأمنوا اخوان. هذا راه فعلا محتاج مسكين اللي حب يساعده، راه من مستغانم، من مستغانم، من مستغانم. سمحوا لي، يحتاج عندها طفله مريضه وما قال لك 3 شهور ومعدل النيده وما كانش يساعده. 3 شهور مسكين، 3 شهور هو يعدل النداء باه يساعدوه، ما كاش اللي يساعده. شفتوا الاخوان مسكين ظروفه صعيبة. لا حول. ها شراي دايرة كسره. الكسرة ما شاء الله، الحمد لله الحمد لله. نوريكم، يخاف لا يديروا لي signal ولا غير. لا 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 ما يعدلوش، ما تنعتش. جماعة ها فريجيدان جماعة. شفتوا الاخوان فريجيدان طارها ساكن. شوف الدراري ما عندهاش. ها باش تشوفوا جماعة. شفتوا كي نقول لكم ما عندهاش ما عندهاش. شوف كي نقول لكم ما عندهاش ما عندهاش. ها وين نرقد؟ ايه ها فراش ولادي وين نرقد؟ ايه ها كوزينه. ها الماء راه ما عندهاش. نعت لهم البيدون اللي عندك، قال لك الماء راه عنده. لا يكذب، لا ما عندهاش الماء، راني شفتها قبيل. ها الماء ما كاش. ها هو الماء. لا لا هذا نعرفه مسكين ما عندهاش. سموا اخوتي. ها فاش عايش. ها لا حول ولا قوة الا بالله. سمعوا لا غالب ما كاش. كون كاين درتني لا غالب. انا المرض كلاني ما نكذبش عليكم، انا مرض مده راني في 3 سنين نعاني من هذا المرض مزمن، وراه مش تعاني من مرض واحد، راه فيها 3 امراض مسكينه. راه فيها 3 امراض، تشوف فيها فقره الدم، وفيها ميكرو في الدم، وفيها وراه عطاها للعينين، وقال لك ممكن، قال لك لو كان ما توقفش معاها وتجري عليها يطلع لها القلب، ميكروب اذا طلع لها القلب تسمى راها الطفلة راهي في خطر مسكين. طفله تقطع منها. الله يعينك الله يعينك الله يعينك. دعموه مسكين، ما عنده ضوء، ما عنده. والله هذا حرام، هذا حرام في أرض بلد المسلمين، هذا حرام، هذا حرام. بارك الله فيك. التضامن يا الحاج. واه. ما عندكم تضامن بينكم بحالك في المدن ولا في الجيران ولا اسمو؟ لا كان لا تضامن لا والو، حنا والو، حنا ما لا حول ولا قوة الا بالله. هذا يوجع القلب. السلام عليكم. وعليكم السلام. انا راه في بلاصتنا تنجمي تقولوا منعدمة من هذه الامكانيات. تما ما كاش الماء، ما كاش الضوء، حتى الضوء ماشي كيما نقولوا جايبينها كل واحد واحد تما. الضوء جايبين، حنا الضوء جايبين عاطيني الجوارين. الغاز ما كاش تما، غبينا فيها وهذا الانسان لا حول. هذا تما راني جارح. تما راه مضار بالبزاف، ماشي زعما والله العظيم راه مضار. هذا شحال من خطره يجيب لي حشام من دارهم، ولا غير شحال من خطره يعشم. الحمد لله الحمد لله. يحتاج مساعدة، واحد كيما هذا يحتاج مساعدة. على هذا قلت لهم انا عند النداء الواحد يسموه مصطفى بونيف. مصطفى بونيف مصطفى، احنا ماذا بينا يجي مصطفى بونيف، ماذا بينا يجي. وهذه بنت الجزائر وطاكيشي ومدارة طاكيشي، ماذا بكم جماعة لا تعرفوهم طاكوهم ورسلوهم منا. يجوا يساعدوك. راه يدعموا ما شاء الله، عندهم الدعم كبير يدعموا. احنا الشيء اللي يقدروا عليه، احنا مهم كما قال لك واحد حاجة طالب صغير برك. ماناش طالبين المحال، على حسب الامكانيات، على حسب الامكانيات اللي كتبها ربي واللي كتبها لنا ربي هذاك هو، فهمتوني ولا؟ انا ما نكذبش عليكم، انا نهار الخميس ديتها للسبيطار. ثم راه كاين الجزار هون، الا كان اسمه طلعي وهبطيني انا. حاني نشوف اللي طالب. لا ما طالبش. ياك يا اخوان، عاونوا يا الاخوان، عاونوا. راه هذا راه مسلم، وهذا راه بين الموت والحياة، منيتو وكبدتو مسيكين. صح. برطاج هاي البنية وراه يديها ملا عوجين جماعة، شوفوا يديها كي دايرة. لا ما توريها، ما توريها. لا لا الميكروب، ها الميكروب دار هاك، الميكروب تاع الدم دار هاك. هذه اللي دخلها للسبيطار نهار الاثنين ان شاء الله، وراني داير نداء راه في 3 اشهر، ودخلوا للباجات وشوفوا، دخلوا للباجات وشوفوا. بكيت انايا في ال live، بكات امها في ال live. يا جماعة هذه المراة، هذه البنت تحتاج مساعدة. يا جماعة هذا الاب راه يحتاج مساعدة. فهمتوني ولا ما فهمتونيش؟ وراكم تشوفوا بعينيكم، انا مانيش داس، انا نوريتكم كاع الشيء اللي كاين، راكم تشوفوا بعينيكم. وها ملا الخواعط فانيك بالبعيان. بالبعيان. ها ملا بالبيانات، هذوك بالبيانات تاع الطبيب. ها شوفوا جماعة، من 2023. من dossier راه نقول لكم حاجة، راهو من 2023. والله نقول لك حاجة، راني في عام ما كليتش الجغمه هذا الحمد ما نعرفوش كي داير، الناس بنيتو ما نعرف بنتو كي داير. انا عام ما كليت اللحم، عام ما كليت ما كليتش اللحم. لا مازال ما كليتش اللحم، ما كليتش اللحم، ما نعرفوش كي داير. اللحم تاع الدجاج ما نعرفوش، قليل. الا كان ما نكذبش عليك، الا كان جابوه لي من عند الجواري. ها مشات تشري الدواء، دير les analyses، ها هما les analyses، ها هما وراهم 1,200,000، ها هما وراهم 1,200,000. ها وتاكل شوي الحوت السردين، تاكل شوي الحوت ولا لا؟ لا لا الحوت انا اللي نشري حوت وليت نشريه دواء. ما لحقت علاش؟ الحاجة اللي فيها فايده غالية، وهذا الانسان من المستحيل باش يشري هذيك الحاجة غالية. صح، لازم. لا لازم. تما هذاك البروتين وكاع لازم. هي الطفلة لازم تاكل هاد الصوالح، لازم تاكل. لازم لها الفيتامين، شوي كبده، شوي لحم. صح. لا غالي، الكبده راهي غالية، الكبده راهي غالية، الدجاج غالي، الكبده يدير 100,000. لا حول ولا. انا وليت نخمم لها على طبيب باش تخمم على طبيب، تخمم لها على الدواء، نخمم لها على les analyses، نخمم لها على بزاف صوالح باش تركبها وتروح تديها. ماهيش ساهله على بالي. فهمتوني ولا ما فهمتونيش؟ لا حول ولا قوة ان شاء الله. لا حول ولا قوة الا بالله. انا نقول جماعة الخير، جماعة اليوم مصطفى بونيف وبنت الجزائر وطاكيشي ومدارة يجوا ان شاء الله اليوم يساعدوك. اليوم راني بعثت ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا ربي، وربي يجازيك انت واللي وقفوا معنا كاع l'équipe تاعك، وانت ربي جابك سبب لينا. شنو نقول لك، الله يعزك روضة من ارواد الجنة كاع يا رب العالمين. جميع اللي وقف معنا ودعمنا واللي دار حاجة الله يعطيه الخير، والله يعطيه ما راه متمني ان شاء الله. والله يعطيكم ما راكم يا الحاجة اللي راكم خوتي متمنينها ان شاء الجزائريين الله. دخلوا لعند دعموا الجزائريين. هيا دخلوا خوتي. الحاجة اللي راكم متمنينها ان شاء الله ربي يكملها لكم ان شاء الله. جميع اللي راه متمني حاجة امين. ودعمنا ولحق شنو نقولوا، ربي يحفظه وربي يجازيه والله يعطيهم الخير يا جماعة الخير. آمين. انا لو كان لحقت والله ما نوصل ندير ما ندخلش هذا، ما نديرش هذا الشيء. لا غالب، لا غالب. وربي راه شاهد. ربي راه شاهد يا خويا، ربي راه شاهد. انا نشوف ناس من المغرب راهم معانا هنايا بارك الله فيهم، وناس من كل بلاد، والناس المسلمين، المسلمون اخو المسلم، المسلم اخو المسلم. ايوا غادي المسلم اخو المسلم. صح. يا جماعة الخير، المسلم راه اخو المسلم، وربي يحفظكم وبارك الله فيكم. بارك الله فيكم ان شاء الله. والله.